بنات شوفوا هذيك اوتيل مورايا زيون كيحمق. كنت واحد المرة مشينا انا والراجل ديالي وصحابو، عرضوا علينا تما واحد، كانت واحد الحفله. صلحوا هاد الموطع، صلحوه يعني صلحوه ملي تهاد الديوانه صلحوها صراحة الله زيونه، يعني فيها ما يسار الوحيد، فيها الحاردين العيال صغارين tranquille، الواحد كيكون كيخرجوا الناس بولادهم tranquillamente. يعني الناس اللي جاو، الناس المغرب ديالنا كازو من هنايا، ولكن دابا صلحوها ردوها مزيونه. المطع فين كان هاد المطع كيجوزا، كان كيجوزا الطوموبيلات في الجهة اللي دابا مبقاوش، دابا ردوها عند الرجلين. هاي انت الطبيعة كتحمق، الطبيعة بالليل. هاي المهم هيك عجبكم هذا ال vlog صغير وصافي. سلامه بنات.